يا رب يا رب صلي وسلم وبارك على خير الناس وأنفع الناس للناس محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب نبيك أخبرنا إنك تجير الملهوف وترحم الضعيف وتجبر الكسر وتشرح الصدر، وأمرنا ونصحنا بالتوكل والاعتماد عليك. فيا رب الخوف من المستقبل ملأ القلوب وضاقت به الصدور، فبقدرتك عليها أنزل الطمأنينة على القلوب واصرف عنا مخاوفنا وأنزل السكينة علينا. يا رب ارزقنا بحسن التوكل عليك، وأسألك بإيماننا بك أن تحفظنا مما نخاف ونحضر. حسبنا أنت ونعم الوكيل في جهل يظلم القلوب ويمرضها. حسبنا أنت ونعم الوكيل في مشاكل تدخل البيوت فتفسدها وتشتت شملها. حسبنا أنت ونعم الوكيل في كل إنسان سبب لنا الحزن والألام. حسبنا أنت ونعم الوكيل في دنيا تتقلب علينا فينشغل بها قلوبنا. حسبنا أنت ونعم الوكيل في فكرة تدخل العقول وتسبب لها الظنون فتهلكنا. حسبنا أنت ونعم الوكيل في شيطان يوسوس في الصدور فيملأها بالغل والحسد. حسبنا أنت ونعم الوكيل في قلب لاهن عن ذكرك فأتعب النفوس وأرهقها. حسبنا أنت ونعم الوكيل في كل ساحر يفسد الأبدان ويصنع الأوهام ويضر بالأذهان. حسبنا أنت ونعم الوكيل في صحبة سوء تبعدنا عن طريقك وتزين لنا الفساد. حسبنا أنت ونعم الوكيل في قلب اعتمد على غيرك وأحب سواك. حسبنا أنت ونعم الوكيل في عدو يدخل الديار ويقتل الأخيار ويضيع الأوطان. حسبنا أنت ونعم الوكيل في طول أمل يقسي القلوب. حسبنا أنت ونعم الوكيل في ظلم يتفشى بيننا فيهلكنا ونضل عن سبيلك. حسبنا أنت ونعم الوكيل في أقدار تفوق صبرنا فتقصرنا. حسبنا أنت ونعم الوكيل في نفوس لا تشبع وقلوب لا تخشع وعيون لا تدمع. اللهم إنا نشكو إليك الدنيا ونشكو إليك ضعفنا، فانقذنا يا رب من الفتن بحولك وقوتك. فإنا من توكلنا عليه واعتمدت قلوبنا عليهم خزلونا. اللهم علق قلوبنا بك حتى لا نعتمد ولا نثق إلا بك، فأنت الحق وغيرك باطل، وأنت القوي وغيرك ضعيف، وأنت الرحيم وغيرك قاسي. هذا ظننا بك، هذا رجاؤنا فيك. فصلى اللهم على نبي قد علمنا حسن التوكل عليك وأزاح عن أذهاننا غمة الجهل وعلمنا كيف نلجأ إليك. اللهم اجزه عنا خيرا وبلغه منا السلام.